ازيك يا كريس؟ ازيك يا لؤي؟ انا جعان. جعان؟ قول يا لهوي، جعان جدا. جعان عندك جدا؟ عندك حاجة حلوة كده؟ انا ممكن اجيب لك اكل. ايه؟ عايز تاكل ايه طيب؟ اكل ايه؟ كل اي حاجة. عايزين قطن. قطن؟ ايه قطن دي؟ ايه عشان انا قطن. عشان هو دبدوب يعني. باكل قطن. لا مش انت اخويا ولا ايه؟ يا عم ده اخويا، ده كريس المصري. انا اجيب لك حاجة من هنا؟ يا ريت. ايه؟ ده رغيف قطن. ايه ده؟ ده فينو فينو. ايه ده؟ ده فايش. لا لا ده فينو. ايه ده طلعها ازاي ده؟ عايز تاكله كله؟ الله. لا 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 سيب لي حته، انا جعان يا جدع. ده طلعها منين ده؟ من اي حته؟ اي حته اي حته يا باشا. بص دي لمبه صح؟ لمبه ايه دي؟ لمبه رموز. هي دي رموز؟ لا مش عارف، تقريبا مسمار. مسمار ده كهربائي ولا ايه؟ اصل كنت شغاله قبل كده كهربائي بجد. بس خلاص يلا الدنيا. بص اللمبه دي ينفع تعمل صوت من غير ما نضربها ولا مينفعش؟ ما ينفع؟ مينفعش. انت مش فاهم ولا ايه يا لؤي؟ لولو بيقول لك هو يعني بيعمل كده في صوت صح؟ ما ينفعش تعمل صوت بقى من غير ما نضربه. ايه لوحدها؟ ايه سحر انت يعني؟ سحر؟ ماشي. طب بص خش. ده انا حلو قوي يا اسطى. يختي عايز؟ انا ممكن اديها لك واحنا زي بعض اهو. طيب ماشي اهو، انا هحط دي هنا. حطها ما تتكسفش. بص لو انا مسكتها من غير المشبك انا ممكن اضرب بسرعه، فانا همسكها بالمشبك. من ايه يا اخويا؟ بالمجد اهو. شايفها صح؟ شايفها. ايه بص يا لؤي، اعمل صباعك كده يا لؤي اهو اهو. انا هلمسك، اوعى يكون الفولت عندك عالي. لا ما تخافش. بص واحد اتنين. لا انا خايف مش كده. في ايه؟ لا لا انا دبدوب بس مش كده. يلا ماشي يلا يلا. واحد اتنين تلاتة. ايه يا اخي ده؟ ايه ده؟ انت الفولت عندك عالي يا لؤي. ايه ده يا جدع ده؟ ايه ده؟ الفولت عندك عالي يا لؤي. يا اسطى انت قلت لي تضرب بالراحه مش مش كده. ايه ده؟ ايه رايك يا لؤي؟ دي اتكسرت. ايه رايك في اللي حصل؟ دي اتكسرت يا جدع. دي اتكسرت. اتكسرت. طب ما ترجعها لنا سليمه عشان خاطر، عشان خاطر يا اخي. عايز ارجعها لك سليمه؟ يا ريت. انت بتتفرج على الحاجات اللي انا بعملها عندي على اليوتيوب. على اليوتيوب؟ الشانل بتاعي. هو انت عندك الشانل؟ الجديده. يا جماعه كريس المصري عنده قناه اسمها كريس المصري. خشوا هتلاقوها تحت الفيديو دلوقتي. تحت الفيديو؟ لا مش تحت الفيديو دلوقتي. ده امال تحت ايه؟ لا لما هيتفرجوا. لما تتفرجوا بعد لما نخلص الفيديو هتلاقوه في الديسكريبشن، هتلاقي اللينك بتاعه. كريس المصري هتلاقوا حاجات جديده دايما دايما. أوه. على طول يعني. على طول على طول. على طول. حبيبي يا لؤي. حبيبي يا اسطى ادوسه. وفعلوا الجرس. فعلوا الجرس. فعلوا الجرس. على فكره يا جماعه احنا اخوات، عشان في ناس مش مصدقه ان احنا اخوات. في ناس فاكره احنا اخوات بجد. انت اخوه؟ اخوه والله. عايزين ايه؟ واحد ساحر والتاني يتكلم بواطنه. عايزين ايه يعني؟ سلام. باي باي. سلام. قول يا لهوي.